السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الآن أنا جالس وسط الطبيعة ومصدرها، فخرير المياه على يساري يملأ المكان، وأينما يتواجد هذا الخرير فمعنى الحياة بأكملها، امتثالا لقول الله عز وجل: وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وفي آية أخرى: ودليل آخر وبرهان وحجة بالغة، يقول المولى عز وجل في محكم التنزيل وهو أصدق القائلين: وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. فأينما يتواجد الماء لكثرته أو لقلته لا بد وأن أثره واضح وجلي على كل حي وساكن، فلولاه لما عاش الإنسان وجميع المخلوقات، فلولاه لما اخضرت البساتين كلها أصنافا وأشكالا وأنواعا من الورود والأزهار وأنواعا من العشوب، فلولاه لما كسبت الأشجار أوراقا ولا كونت ثمارا. فمجمل القول كما تعلمون: لا حياة بدون ماء، والآيات صريحة في أكثر من موضع من القرآن الكريم تتحدث عن نفس الموضوع. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله: ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. صدق الله العظيم. أما إذا ما نظرنا نظرة تأملية إلى هذا المكان فنجد المنطقة تستحق الزيارة مهما كانت الظروف. كل ما يمتع العين متوفر، والهدوء والسكينة متواجدة، والباقي ستكتشفونه أنتم من خلال هذه المشاهد، وإليكم بعضها. يفوت الخيرة. سولت متنول منزل